السلام عليكم لي زامي، جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم غتبعوا معايا في هاد لا فيديو. ان شاء الله غتكون فيديو قصيره وغنهضروا فيها على لا سيكونس نيميرو 4 ديال l'environnement des entreprises. كيف ما العاده غتجبدوا الموديول ديالكم اللي هو environnement des entreprises وغتجبدوا ورقه وستيلو باش تتبعوا معايا. اول حاجه قبل ما نبدا لا سيكونس ديالي غنتذكروا كاملين لا سيكونس نيميرو 3 اللي درت في لا فيديو اللي قبل من هذا واللي هضرنا فيها على الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. كتذكروا معايا شنو شفنا في هاد السيكونس؟ شفنا كو pour classifier une entreprise كاينين 3 كريتير كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. كريتير ايكونوميك اللي كنا شفنا فيه لا كلاسيفيكاسيون سولون لا ناتور ايكونوميك، شفنا كلاسيفيكاسيون بار سيكتور par type d'opération accomplie ou classification selon la branche d'activité. Ou la classification dimensionnelle ou la classification selon la dimension, selon l'effectif des employés, selon le chiffre d'affaires et selon la valeur ajoutée. Ou la classification selon les critères juridiques, les entreprises publiques, les entreprises semi-publiques ou les entreprises privées. كنتمنى تكونوا عاقلين معايا على هاد لا سيكونس مزيان، والناس اللي ما تفرجوش في لا فيديو رجعوا للفيديو اللي قبل وغادي تشوفوا فيه الشرح مبسط لهاد لا سيكونس. دابا غندوزو لا سيكونس نيميرو 4 اللي هي لا ستركتور دو لونتربريز. ان شاء الله في هاد لا فيديو غنشرحوا لا ديفينيسيون ديال لا ستركتور دو لونتربريز، غنشرحوا لا ديفينيسيون ديال لورغانيغرام ديال لونتربريز وغنشوفوا لو شتوا دو لا ستركتور. باش في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا لي ديفيرونت ستركتور دو لونتربريز. انا ان شاء الله في هذا الفيديو قصرت لكم ما امكن باش تخرجوا منه وانتم فاهمين الدرس و اون ميم طون حافظين معايا، ما تعاودوش ترجعوا ليه اونكور اون فوا. جبدوا معايا الموديول ديالكم الله يخليكم. غنشوفوا في الموديول اشنو عندنا. دايرين كو لا ستركتور دو لونتربريز toute organisation nécessite une structure. La structure de l'entreprise représente pour cette dernière ce que représente le squelette pour le corps. شنو قالوا لنا هنايا؟ que اي شركه اي organisation كيحتاج واحد لا structure، كيحتاج واحد البنيه. la structure de l'entreprise البنيه ديال الشركه هي تعتبر بحال سكليت ديال الجسم ديالنا. و سي فري حنا بلا سكليت، حنا بلا بنيه ديالنا راه ما كنتواجدوش، وكذلك الشركه ما يمكنش لينا نديروا واحد الشركه وحنا ما عندناش البنيه ديالها، ما عارفينهاش كيفاش غتكون هي كبنيه ولا كشكل. داكوغ، هذه اون بيتيت انتروداكسيون شرحوا لكم فيها ضروره ولا اهميه لا ستركتور في اي شركه. هنا عندنا لا ستركتور دو لونتربريز ناتور اي شوا. هنا لا ناتور دو لا ستركتور دو لونتربريز كيف ما دايرين لكم في الموديول. هنا غندوزو لا ديفينيسيون. La définition HNAIA. La structure de l'entreprise décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé et les relations entre les divers éléments du système. Coordination. هذه هي définition. تبعوا معايا. Définition de la structure. Définition ديال البنية ديال الشركة. بنية ديال الشركة تديكري لنا la façon dont les tâches sont réparties. بنية الشركة كتبين لنا طريقة كيفاش المهام مقسمين، المهام ديال كل واحد مقسمين. D'accord? La façon dont les tâches sont réparties. La manière dont le pouvoir est exercé. يعني كيفاش السلطة كتطبق في الشركة. Et les relations entre les divers éléments du système. والعلاقة ما بين كاع العناصر اللي كاينين في الشركة. Clair? La définition de la structure il décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé et les relations entre les divers éléments du système. الله يخليكم بغيتكم تفهموا وتحفظوا هاد لا ديفينيسيون، ما تنقصوش منها شي حاجه حيت هما سو سون 3 choses qu'il doit être dans la définition. ما تحاولوش تنقصوا شي حاجه. لا ستركتور كتبين لنا كيفاش لي طاش مقسمين، كيفاش السلطه كتطبق، وشنا هي العلاقه ما بين الناس اللي كاينين وما بين العناصر اللي كاينين في لو سيستيم ولا في الشركه. اون ديفينيسيون كي سامبل ولا عاودتوها معايا بزاف د المرات، عاودتوا لا فيديو بزاف د المرات غتحفظ لكم. كلير.
غندوزو دابا دايرين لينا comme quoi que la structure كتكون représentée par un organigramme. d'accord. البنيه كتكون اي شركه كيكون فيها واحد لورغانيغرام. اشنا هو هاد لورغانيغرام؟ واحد الهيكل، واحد الشكل، واحد التمثيل ولا واحد الرسم ياك. كيفاش تيكون هو؟ تيكون عباره عن شيما ولا عن graphique، عن هيكل représentant le processus réel de l'exercice du pouvoir, la répartition des tâches et les liens formels entre les différents services. d'accord. هاد الهيكل كيبين لينا كيفاش لو بوفوار، كيفاش السلطه كيفاش كيبين لينا كيفاش السلطه كتحكم في هذيك ولا كتطبق في هذاك لو سيستم، والعلاقات ما بين الناس ولا ما بين العناصر اللي كاينين في السيستم، وكيفاش تتفرق لي طاش. راه ستركتور ou organigramme, c'est la même chose. Sauf que il est قال لكم اشنو la définition ولا اشنو la différence entre structure ou organigramme. L'organigramme هو اللي يحاول يبين لينا البنيه ديال الشركه. هذه هي la définition ديالو ولا la différence. L'organigramme هو اللي تيبين لينا البنيه ديال la structure ولا هو اللي تيبين لينا le schéma ديال la structure ديالنا. في الفيديو الجاي ان شاء الله حيت غنبداو نشرحوا كل ستركتور بوحديتها، راه غتشوفوا تما لورغانيغرام كيفاش تيكون والشكل ديالو على حساب كل ستركتور. داكوغ. شنو شتنا لا ديفينيسيون ديال لا ستركتور هي اللي il décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé ou la relation entre les divers éléments du système. وشتنا لورغانيغرام. قلنا بلي لورغانيغرام هو اللي كيبين لينا ولا هو الشيما اللي كتبين لينا لا ستركتور ديال الشركه ديالنا. لا ستركتور ديال الشركه ديالنا كتمثل عن طريق واحد لورغانيغرام. ولورغانيغرام هو واحد لو شيما اللي كيبين لينا لو بروسيسوس ريال ديال l'exercice du pouvoir ou la répartition des tâches ou les liens formels entre les différents services. دابا غندوزو لي ديتيرمينون دو شوا دو لا ستركتور ولا كيفاش غنحددو لو شوا ديال لا ستركتور ديال الشركه ديالنا. كيفاش غنحددو لو شوا ديال لا ستركتور؟ Il n'existe pas de structure idéale pour l'entreprise. Le problème revient alors à déterminer les facteurs qui poussent les entreprises à choisir telle ou telle structure. D'accord. قال لك هنا باللي راه ما يمكنش لينا نحددوا وما يمكنش لينا نديروا واحد لا ستركتور ايديال ولا اون ستركتور اللي غتكون ايديال زعما مكتمله للشركه ديالنا. باش نقدروا نحددوا لا ستركتور ديال الشركه ديالنا غيخصنا 4 كريتير نشوفوهم. اول حاجه اللي هي لا تاي. كيفاش لا تاي؟ pour vous dire مثلا عندنا شركه صغيره باش نحددوا ليها لا ستركتور ديالها راه كنشوفوا لا طاي ديالها. مثلا شركه صغيره ماشي هي شركه كبيره. الشركه صغيره غيخصها واحد لا ستركتور خصها بنيه في شكل، وشركه كبيره غيخصها بنيه اخرى. d'accord. Généralement l'évolution de l'organisation passe par une structure personnalisée pour évoluer vers une structure fonctionnelle centralisée. Ensuite, avec la diversification du produit, on adopte une structure divisionnelle. Et pour retrouver une certaine flexibilité, on peut adopter une structure matricielle. هنا ما غنهضروش على هادشي حيت هادو هما لي ديفيرونت ستركتور اللي كاينين، وهاد لي ستركتور هما اللي غنديروهم في لا فيديو الجايه. مهم باش تحدد شوا ديال لا ستركتور ديالك تيخصك تشوف اول كريتير اللي هي لا تاي. واش عندك شركه كبيره ولا عندك شركه صغيره سولون ليفيكتيف اللي عندك، سولون لا ديمونسيون ديال الشركه ديالك. اول كريتير عندنا هي لا تاي. ثاني كريتير عندنا هي لا تكنولوجي. اشنا هي لا تكنولوجي اللي بغيتي تخدم بها في الشركه ديالك؟ واش دي تكنولوجي اللي عاليين واش دي تكنولوجي اللي عاديين؟ بون كاينه هنا il y a une relation entre la nature de la production de l'entreprise et sa structure. كاينه واحد العلاقه ما بين لا ناتور ديال الصناعه ديالنا وما بين البنيه ديال الشركه ديالنا. الا كانت عندنا de la production en unité. شنو هي production en unité؟ هي فاش كنديروا البرودوي، فاش كنديروا الصناعه ديال دي برودوي اونيك. شنو برودوي اونيك؟ يعني فاش كنديروا الصناعه ديال دي برودوي اللي تيكونوا بيرسوناليزي،
تيكون واحد لو برودوي كنصنعوه pour une seule كنديروا واحد البرودكسيون ديال واحد لو برودوي اللي اونيك اللي تيكون واحد بحال مثلا بحال دوك لي برودوي اللي تنديروا في لي نافير ولا لي زونتربريز اللي تيكونوا ديال جيني سيفيل دو كونستركسيون تيحتاجوا واحد البرودوي اونيك يعني كيتصنع مره واحده تيكون ديالهم هما بوحدهم ماشي بحال لي برودوي اللي كنديروهم دو غراند كونتيتي هذا تيكون ان برودوي اونيك des produits اللي تيكونوا في دوك لي بروجي لي غران بروجي مثلا لي برودوي اللي تيداروا في لي باتو في لي دوك لي برودوي اللي تيكونوا فريمون بيرسوناليزي اونيك هذه هي لا برودكسيون à l'unité كاينين لا برودكسيون دو ماس لا برودكسيون دو ماس هي لا برودكسيون اللي تيكونوا دو اون غراند كونتيتي مثلا بحال لي برودوي ديال كوكا كولا باغ اكزومبل La production à la chaîne, moi les produits اللي تيكونوا schématisés وتيكونوا à la chaîne. تتكون مثلا prenons l'exemple ديال les produits liés à la chaîne. Par exemple, كيدوزو une chaîne de production من la matière première etc. تتكون une chaîne de production. هنا شنو بغينا نقولوا لكم هنا باللي في هاد في لا ستركتور ديالنا راه كنحددوا على حساب لا تكنولوجي كاينين دي تكنولوجي اللي تيتبدلوا كاينين دي تكنولوجي اللي كيتيفوليو افيك لا ناتور ديال لا برودكسيون ديالنا داكوغ يعني كل ستركتور ولا بغيتي تحدد لا ستركتور ديالك راه تيخصك تشوف اول حاجه لا تاي شنو عندك في لا تاي ديال الشركه ديالك لا تكنولوجي اللي غتحدد لك باش غتخدم في الشركه ديالك ولا لا ناتور ديال لا برودكسيون ديالك واش غتكون اون برودكسيون ا لونيتي ولا اون برودكسيون production à la masse ou la production à la chaîne selon la nature dial le produit dial. Maintenant on passe au troisième critère l'environnement facilité ou difficulté des prévisions nombre de concurrents technologie fixe ou changeante marché stable administration efficace influence fortement les types d'organisation adoptés par l'entreprise. هنا l'environnement على حسب المحيط ديالك كتشوف les concurrents ديالك كتشوف لي بريفيزيون ديالك لي بريفيزيون سولون فينانسمون ديالك مثلا لا تكنولوجي اللي غادي تاخد ou les influences fortement les types d'organisation adoptés par l'entreprise. L'environnement هو المحيط كنشوف المحيط ديالي شنو لي كونكورون اللي حدايا اللي قراب ليا لي بريفيزيون اللي باغي ندير لي نومبر ديال لي كونكورون شحال كاين من كونكورون شنو هما لي تكنولوجي اللي غناخذ شنو لي تكنولوجي اللي خدامين بهم لي كونكورون ديالي هادو كيحددوا البنيه ديال الشركه ديالك لا quatrième ou le critère الاخر هو l'information des dirigeants. Dans les pays en voie de développement, la structure adoptée par l'entreprise est généralement très influencée par la formation des dirigeants, leur degré d'ouverture sur le monde environnant et leur capacité de prévision d'organisation. L'information des dirigeants, الناس اللي غيديريجيو ليا الشركه ديالي غيخصنا نشوفوا نعرفوا نحددوا لي ديريجون ديالنا خصهم يكونوا عندهم دي فورماسيون لي فريمون امبورطونط اون فورماسيون لي مهمه واللي غيقدر انه يسير بها الشركه ديالي ولا البنيه ديال الشركه ديالي خصها تحدد على حساب اشنو هو قاري ولا اشنو لا فورماسيون ديالو leur degré d'ouverture sur le monde environnant شنو هما لي زيكسبيريونس اللي عنده بيان سور راه ما تقدرش تجيب ديريجون يديريجي لك واحد الشركه هو ما عندوش اون اكسبيريونس اللي فريمون غيقدر انه يبنيها كما ينبغي ولا انه ايفولوي لك الشركه ديالك غيخصك تشوف ليكسبيريونس ديالو غتشوف لا كاباسيتي ديال البريفيزيون ديالو وكيفاش كيشوف لافينير ديجا تتكون ديجا عنده اون اكسبيريونس في اوتر اورغانيزم اللي كيقدر يطبق داكشي اللي شاف تما دوك لي زيكسبيريونس سوا كانت اون اكسبيريونس فريمون امبورطونط سوا كانت عنده اون اكسبيريونس مزيانه في شي حاجه وخايبه في شي حاجه حيت غيخصو يتعلم من داكشي اللي دوز بيان سور راه اي ديريجون باش يقدر يتيفوليو راه غيكون عنده دي او اي دي با بيان سور وباش نحددوا حنايا البنيه ديالنا غيخصنا نجيبوا دي ديريجون اللي فريمون عندهم اون اكسبيريونس
في ديك في l'organisation ainsi que le management ديال الشركه ديالنا. داكوغ، اشنو شفنا في هاد لا فيديو؟ شفنا الرابيل ديال الفيديو اللي قبل اللي فيه الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، شفنا définition ديال لا structure ديال l'entreprise وشفنا définition ديال un schéma un organigramme pardon وشفنا la nature de choix d'une structure اللي قلنا فيها la taille, la technologie, l'environnement et l'information des dirigeants. كلير؟ متبعين معايا؟ فهمتوا الدرس مزيان؟ في الدرس الجاي ولا في لا فيديو الجايه حنا غنبقاو في لا سيكونس نيميرو 4 sauf que ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضروا على لي ديفيرون ستركتور اللي